صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه.
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه